لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. هذا سؤال من عند أحد الإخوة المتابعين، نسمع السؤال ونعطوه الجواب إن شاء الله. السلام عم مختار. عم مختار، هذه الكنبة شريتها جديدة، عملت اللي شريتها قعدت عندي نهارين، بعد دخلتها الميكانيسيان، بدلت لها كروا دشان وفيدونج، وبدلت السيبار موتور هذايا والسيبار موتور هذا والسيبار موتور هذا، 3 سيبارات موتور. به المشكلة اللي فيها تو عم باش نخدم لكم، شوف بسم الله. تخدم فيسع. شوف عم مختار، هي باردة ولا سخونة تفبري كيما هكايا، لين ما نجمش نقعد نسوق حتى درجين على بعضهم، وبشوية بشوية يزيد الفيبراسيون هذه تزيد. ها الموتور من برا، هذا الموتور من برا، هذا الروتور متاع الترمبة، الروتور يرجع هذا هكا، وهذا من الانجكتور. الموتور بكله يفبري. الميكانيسيان اللي نمشيلو يخلي يبدل سيبار موتور جديد، كما واحد يخلي يبدل الموتور. ما فهمتش علاش عمو. الروتور يرجع هذا هكا، وهذا من الانجكتور. الموتور بكله يفبري. الميكانيسيان اللي نمشيلو يخلي يبدل سيبار موتور جديد، كما واحد يخلي يبدل الموتور. ما فهمتش علاش عم مختار، الله يبارك لك فهمني عايشة. بدل السيبار موتور جديد، كل شيء فيها جديد، كاردونات بدلتهم جدد، الروتيلات والسيم بلوك متاع الظلفات كلهم بدلتهم جدد، كل شيء الكهرباء كل شيء فيها في جديد، كل شيء في جديد. قعدت لي كل شيء حكاية هذه الفيبراسيون، ما فهمتش علاش. الله يبارك لك عم مختار. تو بعد ما سمعنا السؤال نعطوه الجواب إن شاء الله. نوريك الاماكن اللي هم يقدروا يكونوا سبب في الموضوع نتاع القرقره داخل السياره. هو مثال لكل جميع انواع السيارات. كي تسمع البرة من السيارة هذاك عادي، ما تخافش منه، واذا كان موتورك يعني لاباس وما ياكلش زيت وما ياكلش ماء واموره منظمه ما تخافش منه. اما اذا كان الصوت تسمع داخل السياره هذاك موضوع اخر، لان الصوت خارج السياره نوع وخارج داخل السياره نوع، مش كيف. اذا كنت سمعته خارج السياره هذاك يتعلق بالمحرك، كان فيه اشكاليه ولا حاجه يتعلق بالمحرك. واذا كان سمعته داخل السياره يتعلق بالمحرك والسياره. كيفاش يتعلق بالمحرك والسياره؟ المحرك هذايا وين مربوط؟ هو مربوط هنا بسيبور، نقولوا احنا قاعده، ومربوط منا بسيبور هنا قاعده، هذوما القواعد نتاع المحرك، وفما سيبور من تحت من اللوط. العمليه شنو تصير؟ احيانا السيبور هذا يتعب، او البولونه تكون طويله تمس في الحديد. ساعات ميكانيكي يركب في انواع السيبور مش كيما هكا، يركب بولونه تولي تمس في الحديد، يولي الصوت يولي مربوط بالكروسه بالهيكل. احيانا السيبور نفسه يبدا مقطع، او السيبور منه بالعكس يبدا مقطع، او يبدا كما قلنا بولونه زايده ولا حاجه. هذا اللي يتعلق بالهيكل في وسط السياره. كي تسمع صوت في السياره انت لازمك تركز على السيبور هذايا وعلى السيبور هذايا وعلى السيبور من تحت، والشكمون اللي هو المدخنه اللي تخرج الشكمون من اللوطه تتبعها تمس في الكروسه ولا لا. هذوما الحاجات اللي عندها علاقه
بالصوت داخل السياره، داخل الكابينه بتاع السياره، يعني داخل القمره بتاع السياره في الصوت هذاك يتعلق بالامور هذه اللي حكيت لكم عليها، اللي هي سيبور منا وسيبور منا والشاكمون هذوما والسيبور التحتاني، هذوما القواعد كلهم تاع المحرك هذوما وقت يبدي واحد منهم فيه مشكله يبدا يعمل حس في وسط السياره. في الحاله اللي تعمل انت تجي للجهه هذه على اليسار مثلا وتحط ايدك هنا شوف الصوت، وتحط ايدك منه في مكان معين وشوف الصوت. ديما في الحديد تحطه في الكاروسه مش في الموتور. اذا كان الصوت موجود في الجهه هذه في الكاروسه لازم في الطوله مش في الموتور، لا ابعد عن الموتور، شد حط في الطوله. كان الصوت موجود من هنا معناتها في المحرك هذا، كان الصوت موجود عفوا من السيبور هذا، وكان الصوت من الجهه هذه معناتها في السيبور هذا، سيبور البوات هذا، سيبور البوات سيبور تاع علبه السرعه، قاعده مع علبه السرعه، وهذه القاعده نتاع المحرك من الجنب. كان لقيت الصوت من هنا معناتها لازمك تركز على البارتي هذه، يا اما عندك سيبور هنا سواء. هي العمليه سهله ما فيها شيء. ايش نعملوا؟ نجيو تحت السياره من اللوطه ونحطوا كريك تحت الكارتير، نحطوا لوحه باش الكارتير من اللي هو الخزان تاع الزيت، نحطوا لوحه باش ما نطبقوش، ونرفعوا المحرك شعره حتى بالكريك نتاع السياره، يعني نرفعوا المحرك شعره ونسمعوا في وسط السياره كل مره نحاول نطلع شعره. اذا كان الصوت ما عادش فما موجود في السياره معناتها في واحده من القواعد هذوما. باهي في الحاله هذه نولي ننزل الكريك، نحط الكريك تحت علبه السرعه تحت البوات ونشوف كان الصوت راح من الجهه هذه معناتها الصوت في السيبور هذايا في الجهه هذه في مكان معين من الجهه هذه ما راحش، نطلع منها للكارتير في اخره ونحط. اذا كان الصوت راح منه معناتها الصوت موجود في الجهه هذه. كان الحالات هذه كلها وما فيش فايده وقتها نركز على السيبور الثاني ونركز على الشاكمون. هذا من الحالات اللي ممكن تسمع فيهم الصوت في وسط السياره ما فيش غيره. روتور يرجع هذا هكا وهذا يعمل له انجكتور. الموتور بكله يفبرك. اللي كان نسينا اللي نمشي له يخلي يبدل سيبار موتور جديد، ثم واحد خلي يبدل الموتور. ما فهمتش علاش عم مختار، الله يبارك لك فهمني عايشه. ان شاء الله تنفعكم حالكم هيك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.